واش نحيكم السوبر بايك على nouvelle vidéo. هذا هو اخر فيديو ان شاء الله ب la GT 300 ديالي. صافي الخوت، بعتها الصديق ديالي. صافي الخوت، كما قلت لكم بعتها الصديق ديالي. دابا ان شاء الله غادي نمشي باش نجيب واحد الموطور اللي غادي يبقى عندي واحد المدة. بدمن غادي ناخذ موطور جديد، بدمن غادي تجيني مفاجاة. سينو معايا واحد المفاجاة، اللهم بارك، الوحشة الجديدة. كوموندينا على الموطور جديد، كنسينو دابا ان شاء الله يوصل. وبيدما ان شاء الله غادي نركبوا على واحد الميطير اللي عندهم فلوغيو لكم به وداك الشيء، نديرو به جولات معكم. عارفين دابا رمضان ديال الموطور، هادشي اصعب حاجة دوز رمضان بلا موطور. لهذا كنشكروا الشركة ديال السماتي اللي غتخلي عندنا واحد السماتي NT 05 هو اللي غادي نبقاو نديبلاصاو به ونديرو به فيديوهات. بيدمان يجينا الموطور ديالنا الجديد. شو التوقعات ديالكم الخوت؟ الموطور الجديد شنو هو؟ قولوا لي في les commentaires. هذا الموطور الجديد ان شاء الله شنو هو وشحال الماكينة، واهم حاجة هي اين style، حيت bye bye roadster بدلوا شوية style الخوت. شنو كتقولوا دابا نتوما؟ واش غادي يكون maxi scooter ولا غادي يكون sportive ولا trail؟ قول لي في les commentaires الخوت. و bye bye السبيع، دوزت انا وياه وقيته زوينة، ضربت به 9800 كيلومتر، نقولوا 10000 كيلومتر في المدة ديال 6 شهور. سافرت به بزاف ديال المدن، الحمد لله ما حشمنيش. شنو نقول لكم، مازال جديد الخوت، غير هو ديما خصك ما تبقاش بلاصتك، خصك تخلي رويضه دايرة. donc وانا واحد الانسان اللي عشاق ملال، بغيت تنبغي نبدل، هذا هو ال plan. داكشي علاش ان شاء الله غادي نجيبو موطور اللي جديد، غادي يكون جديد ان شاء الله. وال matricule عاوتاني رباطيه كالعادة. دابا واصلين رباط لواحد الطاق، ان شاء الله ركبوا على واحد الطاق. شوف دابا عند الشركة ديال السيماتي، هوب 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 هوب، انا الطاق كتصايبه كدي وكتجيب. دابا بزاف يتسحب لهم دابا هادي كدي حتى كيبان ليه شي صافي تصايبات، صافي ولات كدي وكتجيب، ولات غير كدي هاد الجهة. كانت شحال هادي كدي وكتجيب. BMW 1200، اللهم بارك. حتى هاد الرميك القدام كنخاف منه. تحية لصاحبي الرميكي ستوري، حسن الرميكي، تحياتي. عرفتوا ولا لاحظتوا واخا هكاك الطريق ما عمرش بزاف، حيت كلشي دابا رمضان، كلشي ما باغاش ضرب فيه الشمس الصباح. توفقت اليوم مع 9 الصباح اول نهار في رمضان، شي 8:30 فقت، ومازال عندي ميت هاد النهار، مازال عندي واحد الدريه نتلاقى معاهم فلوغي ان شاء الله ليكم. المهم مازال بزاف لا بلانات، ما غيدوز صعيب، mais ça va bien se passer ان شاء الله. المهم وين نديو الاجر ديال الصوم. تحية دوك الدراري اللي كيبقاو حتى المغرب عاد تيفيقوا، تحياتي لكم، غادي يزيكم الصيام. حتى غا دازو شي 2 سيمانات الشتا، شحال ما خرجش الموطور، سبحان الله ما خرجش ما بعتو. اصلا بعتو الصديق ديالي، يعني تقدروا تبقاو تشوفوه في فيديوهات في ستوريات معايا. هذا هو الخبر المفرح. كاين صراحة جوج خبرات مفرحين وخبر واحد اللي قاصح شوية عليكم. خبر جوج خبرات المفرحين هو انه الموطور بعتو لصاحبي، والخبر الثاني هو انه غادي نبدل موطور جديد ان شاء الله، وغادي يكون اكثر من هذا في cylindrée. والخبر اللي خايب بالنسبة ليا هو انه غادي نساين تقريبا اكثر من شهر باش يجيني الموطور ديالي الجديد، يعني ماشي بالسهل الخوت. ولكن الحاجة الزوينة هو انه غادي يكون عندنا موطور باش نقدروا نديبلاصو ونصوروا لكم اجواء من هنا، نزيدو نتيستيو السيماتي MT 05 وتشوفوها معايا اكثر في فيديوهات. حاليا دابا سالا stock ديالها في جديد، mais راه غادي تدخل قريبا قريبا ان شاء الله، غادي تدخل السيماتي MT 05. واعر اللهم بارك، في واحد الصويت زوين MT 05. دابا راني نمشيو ناخذوها ونرجعو بها، علاش لا. هيليكس في الرملة، GT ديال التحواس، تمسنا مازال عروبيه. زاد الطبيعة ربيعة، واحد الوقيته يبدا يبان لك هادشي كامل عمارات. اخي كوكوما ما تنساش تغطي ليا شوية السرعة اللي جايبها في الطواله. وقطعت لعيبة في المونتاج اخي كوكوما. المهم الخوت، نتلاقاو ان شاء الله في موتور جديد فوق الموتور جديد اللي غادي يدوز معنا هاد الايام كما قلت لكم سيماتي MT-05. يلا ندوزو دابا الموتور جديد ان شاء الله. يلا الخوت ها هو الموتور السيماتي MT-05. دابا خاصنا نقادو اللعيبة المرايات. اوبلا اول حاجة غادي نديروها هي نمشيو ان شاء الله نديرو l'essence حيت بان ليا خاوي. اللهم بارك. الا عقلتو هذا هو ال MT-05 اللي كنت درت لكم به ال test ride، هو هذا الخوت. اللهم بارك. دابا اقرب بومبا نديرو فيها l'essence، البلاصة تيقولوا ليها واقيلا سيدي حيا. نعم شنو الصويت. اللهم بارك الله يبارك. مثل MT-05 دابا دوز معنا هاد الشهية بدما ان شاء الله ناخذ الموتور الجديد ديالنا، بدما غادي توصل للمفاجاه، مفاجاة الكبرى. الصويت باش كتعجبني انا، باش كتعجبني MT-05 بالصويت. الله يبارك. هذا هو ال plan الخوت، حتى هنا نكون وصلنا la fin ديال هاد la vidéo. الحمد لله بعنا الموتور على خير وبخير. الصديق ديالنا تحياتي ليه، الله يسخر ليه ودعيو معنا ان شاء الله الموتور جديد يوصل في اقرب وقت، عوده للميادين ان شاء الله. وحنا اصلا ما نغبرش عليكم. هذا هو ال plan الخوت، تحياتي لكم سوبر بايكر.